قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أحبائي أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، والتي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وقال صلوات ربي وسلامه عليه في رواية أخرى: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صحابي جديد، نجم من نجوم الهدى الذين سطعوا في سماء الدعوة الإسلامية. قال عنه الحبيب صلى الله عليه وسلم، بل بشره الحبيب صلى الله عليه وسلم بأن الملائكة كانت تستمع إليه. إنه سيدنا أسيد ابن الحضير رضي الله عنه وأرضاه. تبدأ قصتنا معه في الحديث عنه حينما قدم سيدنا مصعب بن عمير رضي الله عنه وأرضاه إلى المدينة المنورة، وكانت في ذلك الوقت قبل قدوم الحبيب صلى الله عليه وسلم تسمى يثرب. فحينما قدم مصعب بن عمير أول البعثة إلى يثرب، قام يدعو الناس إلى دين الله سبحانه وتعالى والإيمان به وبرسوله صلوات ربي وسلامه عليه. فنزل سيدنا مصعب بن عمير على أسعد ابن زراعة أحد أشراف الخزرج، ونحن نعلم أن قبيلتي الأوس والخزرج كانت أكبر قبائل أهل يثرب في ذلك الوقت. فنزل عنده سيدنا مصعب عند أسعد بن زراعة، واتخذ من داره أي دار أسعد مقاما لنفسه ومنطلقا لنشر دعوته، الدعوة إلى الله والإيمان به وبرسوله صلى الله عليه وسلم. أخذت هذه الدعوة تنتشر في يثرب، والناس يقبلون على مجالس هذا الداعية العظيم سيدنا مصعب بن عمير إقبالا شديدا. وكان يغريهم في هذه المجالس عذوبة حديث سيدنا مصعب بن عمير ووضوح حجته ورقة شمائله ووضاءة الإيمان الذي تشرق يعني من وجهه القسيم الوسيم. فكان هذا يجذبهم، وكان فوق هذا يجذبهم أيضا قراءته العذبة للقرآن الكريم، حيث كان يتلو بصوت شجي رخيم ونبرات حلوة آسرة تأسر القلوب، فتستلين بها تلك القلوب القاسية ويستدر الدموع العاصية، فلا ينفض مجلس من مجالسه إلا عن أناس أسلموا وانضموا إلى كتائب الإسلام والإيمان. هذا كان حال سيدنا مصعب في هذه المجالس. ذات يوم خرج أسعد بن زراعة الذي استضاف سيدنا مصعب بن عمير، خرج مع سيدنا مصعب وأراد أن يلتقي بجماعة من بني عبد الأشهل، جماعة أراد أن يلتقي معهم ويدعوهم إلى الإسلام. فدخلا بستانا من بساتين بني عبد الأشهل، وجلسا عند بئرها العذبة في ظلال النخيل. فاجتمع على سيدنا مصعب جماعة قد أسلموا وآخرون يريدون أن يسمعوا، فانطلق يدعو ويبشر والناس إليه ينصتون منبهرين بحديثه ومأخوذين بأسلوبه. فجاء من أخبر أسيد بن الحضير وسعد بن معاذ، وكانا سيدي الأوس، فأخبرهما بأن هذا الداعية المكي قد نزل قريبا من ديارهما
وأن الذي جرأه على ذلك أسعد بن زراعة. فجاء من أخبر أسيد بن الحضير بذلك وسعد بن معاذ. فقال سعد بن معاذ لأسيد بن الحضير: لا أبا لك يا أسيد، انطلق إلى هذا الفتى المكي الذي جاء إلى بيوتنا ليغري ضعفاءنا ويسفه آلهتنا، وازجره وحذره من أن يطأ ديارنا بعد اليوم. من يقول؟ سعد بن معاذ لأسيد بن الحضير أن هذا جاء ليسفه آلهتنا ويأخذ عقول ضعفائنا، فانطلق إليه فازجره. ثم أردف فقال له: ولولا أنه في ضيافة ابن خالتي أسعد بن زراعة وأنه يمشي في حمايته لكفيتك ذلك، الذي يمنعني أنه نزل عند ابن خالتي، فقم أنت إليه. فأخذ سيدنا أسيد، وكل هذا طبعا نحن نتكلم قبل الإسلام، أخذ أسيد حربته ومضى نحو البستان. فلما رآه أسعد بن زراعة مقبلا قال لمصعب: ويحك يا مصعب، هذا سيد قومه وأرجحهم عقلا وأكملهم كمالا أسيد بن الحضير، فإن يسلم تبعه في إسلامه خلق كثير، فاصدق الله فيه وأحسن التأتي له. والله هذا درس، أن تنزل الناس مكانتهم في الحديث والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. هذا حكمة نتعلمها في اجتهادنا لدعوة الناس وترغيبهم بدين الله سبحانه وتعالى، أنك تخاطب الناس على قدر عقولهم وتخاطب الناس على قدر منزلتهم أيضا، وهذه كانت سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. جاء أسيد، وقف أسيد بن الحضير على الجمع والتفت إلى مصعب وصاحبه فقال له: ما جاء بكما إلى ديارنا وأغراكما بضعفائنا؟ اعتزلا هذا الحي إن كانت لكما بنفسكما حاجة. إذا كنتم تريدون أن تحافظوا على حياتكم فامضوا من هذا الحي ولا تقربوا هذا المكان. أسلوب عنيف ولهجة قاسية. انظر الآن إلى رد الداعية الحكيم سيدنا مصعب بن عمير رضي الله عنه وأرضاه. فالتفت مصعب رضي الله عنه إلى أسيد بوجه مشرق مبتسم وخاطبه بلهجة صادقة آسرة. قال له: يا سيد قومه، هل لك في خير من ذلك؟ هل لك في خير من ذلك؟ فقال: وما هو؟ قال: تجلس إلينا وتسمع منا، فإن رضيت ما قلناه قبلته، وإن لم ترضه تحولنا عنكم ولم نعد إليكم. فقال أسيد: لقد أنصفت، وركز رمحه في الأرض وجلس. فأقبل عليه سيدنا مصعب بن عمير يذكر له حقيقة الإسلام ويعرفه به ويقرأ له شيئا من آيات القرآن، حتى انبسطت أساريره وأشرق وجهه، وقال لسيدنا مصعب: ما أحسن هذا القول، ما أحسن هذا الذي تقول، وما أجل ذلك الذي تتلو، أي كلام الله سبحانه وتعالى. ثم قال له: كيف تصنعون إذا أردتم الدخول في الإسلام؟ فقال له سيدنا مصعب بن عمير: تغتسل وتطهر ثيابك وتشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتصلي ركعتين. فقام مباشرة أسيد رضي الله عنه وأرضاه إلى البئر فتطهر بمائها وشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وصلى ركعتين، وانضم بذلك إلى كتائب الإسلام فارس من فرسان العرب المرموقين وسيد من سادات الأوس المعدودين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، لقد كان موقف أسيد ابن الحضير رضي الله عنه وأرضاه من قبول دعوة سيدنا مصعب بن عمير والله موقفا عظيما. لو أنه كان متعصبا لنفسه ولذاته لأبى أصلا أن يسمع إليه، لكنه رجل عاقل، رجل حليم، رجل ذو حكمة ومرموق وصاحب مكانة في قومه، فرضي أن يسمع من مصعب بن عمير. وكونه يرضى أن يسمع ثم أيضا يقول: لقد أنصفت يا مصعب، هذا دليل على صفاء سريرة وعلى رجاحة عقل وقبول للحق. فكما أنه أنصف سيدنا مصعب بأنه استمع إليه،
أكرمه الله سبحانه وتعالى بأن شرح صدره للإيمان وأسلم على يد سيدنا مصعب بن عمير، انضم بذلك إلى الإسلام. كان طبعا نحن تكلمنا عنه من حيث رجاحة عقله، كان قومه يلقبونه بالكامل لرجاحة عقله، ونحن نعلم أن الكامل لا يطلق على بشر إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه المعصوم صلى الله عليه وسلم، ولأنه أكرمه الله سبحانه وتعالى بأن جعله على خلق عظيم، فهو البشر الكامل من ناحية البشرية، لا أكمل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن قومه طبعا، وهذا في الجاهلية كما قلنا، كانوا يلقبونه بالكامل لرجاحة عقله، نبالة أصله، لأنه كان أيضا ملك السيف والقلم، قوة مع فكر. كان بالإضافة إلى فروسيته ودقة رميته كان قارئا كاتبا في مجتمع يندر فيه من يقرأ ويكتب في ذلك الوقت، ونحن نعلم أن في الجاهلية كان قليل من يقرأ ويكتب. وقد كان إسلامه سببا في إسلام من؟ سعد بن معاذ رضي الله عنه وأرضاه فيما بعد. وكان إسلامهما معا سببا في أن تسلم جموع غفيرة من الأوس. لماذا؟ لأنهما كانا كما قلنا سيدا الأوس، وأن تصبح المدينة بعد ذلك مهاجرا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وموئلا وقاعدة لدولة الإسلام العظمى التي أسسها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بعد أن هاجر إلى يثرب وتحولت إلى المدينة المنورة. سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه أولع بالقرآن الكريم، تعلق قلبه بالقرآن الكريم تعلقا عظيما منذ سمعه من سيدنا مصعب بن عمير. ولع هذا الصحابي الجليل بالقرآن، وأقبل عليه إقبال الظامئ على المورد العذب في اليوم الغائض أو القائض، وجعله شغله الشاغل، فكان لا أحد يراه إلا مجاهدا غازيا في سبيل الله أو عاكفا يتلو كتاب الله، إما أن تراه في الجهاد أو تراه مع كتاب الله سبحانه وتعالى. هذا كان حال سيدنا أسيد ابن الحضير رضي الله عنه وارضاه. وكان كما أيضا رخيم الصوت كما كان سيدنا مصعب بن عمير رضي الله عنه وارضاه، كان رخيم الصوت مبين النطق مشرق الأداء، تطيب له قراءة القرآن أكثر ما تطيب إذا سكن الليل ونامت العيون وصفت النفوس. كان هذا حاله إذا أراد أن يقرأ القرآن. وكان الصحابة الكرام رضي الله عنهم وأرضاهم يتحينون أوقات قراءته ويتسابقون إلى سماع تلاوته، فيا سعد من يتاح له أن يسمع القرآن منه، من سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه، رطبا نديا كما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بل لقد استعذب أهل السماء تلاوته كما استعذبها أهل الأرض، الملائكة الكرام. كيف ذاك؟ في جوف ليلة من ليالي كان فيها سيدنا أسيد بن الحضير جالسا في مكان ساحة وراء بيته، ومعه ابنه يحيى نائم إلى جانبه، وفرسه التي أعدها للجهاد في سبيل الله أيضا مربوطة غير بعيد عنه. وكان الليل كما يقول العلماء وادعا ساجيا، يعني ساكنا، وأديم السماء رائقا صافيا، وعيون النجوم ترمق الأرض الهاجعة بحنان وعطف. فتاقت نفس سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه لأن يعطر هذه الأجواء الندية بطيوب القرآن، فانطلق يتلو كتاب الله جل في علاه، أن يقرأ كلام الله سبحانه وتعالى، فجعل يقرأ بداية سورة البقرة بصوت ندي جميل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. في جو ساكن هادئ في ظلام الليل كان سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه يقرأ هذه الآيات الكريمة، فلما تلاها إذا به يسمع فرسه وقد جالت جودة أو جولة كادت تقطع بسببها رباطها، ضاجت وضجرت، فسكت سيدنا أسيد حينما كان يقرأ القرآن، فسكنت الفرس ولم تتحرك، فعاد يقرأ: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فجالت مرة ثانية الفرس وضجرت وأشد من المرة السابقة، فسكت سيدنا أسيد وكرر ذلك مرارا، فكان كلما قرأ ضاجت الفرس وكلما سكتت الفرس. فحينها خاف على ابنه يحيى الذي كان نائما من أن تطأه الفرس بقدمها، فمضى إليه ليوقظه. فهنا حانت منه التفات إلى السماء، نظر هكذا إلى السماء فرأى غمامة في السماء كالمظلة لم تر العين أروع ولا أبهى منها قط، وقد علق بها أمثال المصابيح، ملأت الآفاق ضياء وسناء، وهي تصعد إلى الأعلى حتى غابت عن ناظريه. فلما أصبح في اليوم الثاني ذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقص عليه ما حصل، فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: تلك الملائكة كانت تستمع إليك يا أسيد، تلك الملائكة كانت تستمع إليك أو لك يا أسيد، ولو أنك مضيت في قراءتك لرآها الناس ولم تستتر منهم. لو أنك أكملت في القراءة لكان الناس يرونها ولم تستتر منهم. هذا كان حال سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه مع القرآن الكريم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكما أولع سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه بالقرآن الكريم، أولع أيضا بحبيب الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولع به ولعا شديدا، فكان أصفى ما يكون صفاء، أشد ما يكون شفافية وإيمانا حين يقرأ القرآن أو يسمعه، وحين ينظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يخطب أو يحدث. وكان كثيرا ما يتمنى أن يمس جسده جسد الحبيب صلى الله عليه وسلم، وأن يكب عليه لاثما مقبلا كما يقول العلماء، وقد أتيح له ذلك ذات مرة. ففي ذات يوم كان أسيد رضي الله عنه وأرضاه يطرف القوم بملحه، يعني كان يقول لهم طرفة، يعني يمزح معهم مزحة أو يقص عليهم طرفة كي يعني يؤانسهم. فغمزه النبي صلى الله عليه وسلم في خاصرته بيده، يعني نخزه نخزة صلى الله عليه وسلم في خاصرته. لمن؟ لسيدنا أسيد، وكأنه إما أنه استحسنها صلى الله عليه وسلم أو لأنه يريد أن يكف، يعني أراد أنه يكف أو أنه استحسنها صلى الله عليه وسلم منه. فحينما نخزه قال سيدنا أسيد: أوجعتني يا رسول الله، لقد آلمتني يا رسول الله. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: اقتص مني يا أسيد، تعال اقتص مني يا أسيد. فقال سيدنا أسيد رضي الله عنه وأرضاه: إن عليك قميصا ولم يكن علي قميص حينما غمزتني. فرفع صلى الله عليه وسلم عنه قميصه عن جسده ما بين إبطه إلى خاصرته، فرفع صلى الله عليه وسلم عن خاصرته لكي يقتص منه من؟ سيدنا أسيد. فاحتضنه سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه وجعل يقبل خاصرة الحبيب صلى الله عليه وسلم ما بين إبطه وخاصرته، وهو يقول: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، بأبي أنت وأمي يا رسول الله، إنها لبغية كنت أتمناها مذ عرفتك وقد بلغتها الآن. أي كنت يعني أشتاق لأن يمس أن أقبل جسدك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكانت هذه
حال سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي المقابل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبادل أسيدا حبا بحب، ويحفظ له سابقته في الإسلام، وذوده عنه يوم أحد، حتى إنه طعن 7 طعنات مميتات في ذلك اليوم. 7 طعنات دخلت في جسده يوم أحد، يوم غزوة أحد، دفاعا عن من؟ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان يعرف له قدره ومنزلته في قومه، كما قلنا إنه كان سيد الأوس، فإذا شفع في أحد منهم شفعه فيه. إذا شفع، أراد أن يشفع سيدنا أسيد في أحد من الناس، قبل له شفاعته سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجازه. حدث أسيد ذات مرة فقال: جئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له أهل بيت من الأنصار محاويج، يعني بمعنى فقراء محتاجين، وجل أهل ذلك البيت نسوة، يعني قلت لهم: يا رسول الله، يوجد بيت كلهم نساء وهم محتاجون وفقراء. فقال عليه الصلاة والسلام: لقد جئتنا يا أسيد بعد أن أنفقنا ما بأيدينا، فإذا سمعت بشيء قد جاءنا فاذكر لنا أهل ذلك الدار. إذا علمت أننا جاءنا شيء فمباشرة ذكرنا كي يعني نعطيهم. فجاءه بعد ذلك مال من خيبر، جاء للنبي عليه الصلاة والسلام مال من خيبر، فقسمه صلى الله عليه وسلم بين المسلمين، فأعطى الأنصار أهل ذلك البيت وأجزل. يقول سيدنا أسيد بن الحضير: جزاك الله عنهم يا نبي الله خيرا، يعني دعا للنبي عليه الصلاة والسلام. فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: وأنتم معشر الأنصار جزاكم الله أطيب الجزاء. الحبيب صلى الله عليه وسلم يدعو لهم: وأنتم معشر الأنصار جزاكم الله أطيب الجزاء، فإنكم ما علمت أعفة أو أعف، فإنكم أعفة صبر، وإنكم ستلقون أثرة بعدي، فاصبروا حتى تلقوني، وموعدكم الحوض. موعدكم الحوض، حوض الكوثر يوم القيامة، أي هناك الجزاء حينما تكون الصحبة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يقول سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه: فلما آلت الخلافة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه أو قسم بين المسلمين مالا ومتاعا، فبعث إلي بحلة فاستصغرتها، فبين أنا في المسجد إذ مر بي شاب من قريش عليه حلة سابغة من تلك الحلل التي أرسلها إلي عمر، وهو يجرها على الأرض جرا، فذكرت لمن معي قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ستلقون أثرة من بعدي، وقلت: صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلق رجل إلى عمر وأخبره بما قلت، فجاءني مسرعا وأنا أصلي، فقال: صل يا أسيد. فلما قضيت صلاتي أقبل علي وقال: ماذا قلت؟ فأخبرته بما رأيت وبما قلت، فقال: عفى الله عنك، تلك حلة بعثت بها إلى فلان وهو أنصاري عقبي بدري أحدي، فشراها منه هذا الفتى القرشي ولبسها، أفتظن أن هذا الذي أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون في زماني؟ أفتظن أن الذي أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون في زماني؟ فقال أسيد: والله يا أمير المؤمنين لقد ظننت أن ذلك لا يكون في زمانك. هذه القصة تدل على مدى رجاحة سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه، ومدى تصديق سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه بكلام الحبيب صلى الله عليه وسلم، حينما أخبره النبي عليه الصلاة والسلام: أنكم ستلقون بعدي أثرة، أي ظلما، ستظلمون، سيكون هنالك جور لكم أو عليكم، فاصبروا فإن موعدنا مع الحوض، مع الحبيب عليه الصلاة والسلام في الحوض. فلما رأى سيدنا أسيد أن هذه يعني على ذلك الرجل العادي أن حلة عظيمة يعني مرموقة ولم يؤت مثلها، يعني حز في نفسه ذلك. لكن لما جاء سيدنا عمر الخبر جاء إليه، أقبل إليه سيدنا عمر مباشرة، لم يطلبه إليه. انظروا أيضا تواضع سيدنا عمر، لم يطلبه، جاء إليه، فكان يريد أن يصلي فقال: صلي لا أقطع عنك صلاتك، صلي يا أسيد. انظروا إلى رجاحة سيدنا عمر، فصلى سيدنا أسيد، ثم بعد الصلاة قال له: ماذا ظننت؟ ماذا حصل؟
قال يعني حديث النبي عليه الصلاة والسلام ستكون أثرا، وحز في نفسي فقال ويحك يا أسيد، هذا رجل اشتراها بماله من فلان الذي أعطيته إياها، وهو كان يعني قرشيا وكان أحديا وبدريا، وكانت يعني الأموال توزع على المسلمين بحسب مكانتهم في الإسلام وسابقتهم للإسلام. من أسلم مبكرا يكون له عطاء أكثر، من حضر بدرا وأحدا والغزوات ما بعدها يكون له عطاء أكثر. هذه قسمة عادلة. فقال له لقد اشتراها من فلان أنا لم أعطيها له، أفتظن أن يكون بي أنا في زماني أنا يكون ظلما لكم يا أسيد؟ فقال والله ما كنت أظن ذلك. فانفض من بينهما وكانت القلوب صافية، رضي الله عن الاثنين. هذا حال. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد ذلك لم يعش سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه وقتا طويلا، فقد اختاره الله جل في علاه إلى جواره في عهد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه. فوجد وعن عمر في عهد عمر وعن عمر فوجد أن عليه دينا مقداره 4000 درهم. عمر رضي الله عنه وارضاه بعد أن توفي سيدنا أسيد بن الحضير رأى أن على سيدنا أسيد 4000 درهم، فهم ورثته ببيع أرض له ليوفون دينه. فلما عرف ذلك سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه قال لا أترك بني أخي أسيد عالة على الناس. ثم كلم الغرماء فرضوا بأن يشتروا منه ثمن الأرض 4 سنين كل سنة ب1000، هو الذي يدفع رضي الله عنه وارضاه. هذه قصة سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه. حبه للقرآن، حبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، جهاده وصدقه وصفاء قلبه، رجاحة عقله وموقفه وحبه لسيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه، رضي الله عنهم جميعا نجوم الهدى. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي أكرمنا بسماع ودراسة قصصهم أن نتخلق بأخلاقهم ونمشي على نهجهم في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى والدعوة إلى سنة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة القائمة